النصر هو حامل اللقب للبطولة العربية فهو بطل العرب. فلما يجيك حد يقول لك أنا النخبوي أنا الزعيم أنا حبيبي، النصر طول ما هو حامل اللقب فهو بطل العرب. وللمعلومية البطولة العربية أقوى من بطولة آسيا، وفرق شاسع وكبير جدا بين الأندية العربية القوية اللي شاركت في البطولة وبين الأندية اللي بتشارك في آسيا. يكفيك إن كان في الزمالك وفي الصفاقسي وفي الترجي التونسي وفي الأهلي الليبي وفي الوداد المغربي والرجاء المغربي وغيره من الأندية الكبيرة. فاللي عمالين يقللوا من نادي النصر، ترى يا حبيبي النصر السعودي فاز بالبطولة العربية أمام الهلال 2-1 بمباراة تاريخية بعد مشوار ومنافسة قوية جدا مع الأندية العربية. فتيجي انت عمال تقلل من نادي النصر وتقول ان اخر 5 سنين ما اخذ بطولات، تحذف البطولة العربية من القاموس، وبعضهم يتكلم عن ال1000 هدف ورونالدو. والله انا ما شفت نادي شاغل الناس زي نادي النصر والله. واصعب حاجة ان الفترة دي فيها اكبر مرحلة صياح في تاريخ كرة القدم. وعلى الرغم ان النصر ما لعبش غير 8 جولات بس في الدوري السنة دي، ويعتبر هو النادي الوحيد في العالم كله اللي فاز 8 جولات متتالية في الدوري تبارك الرحمن، إلا إن ال8 جولات دول عملوا أكبر صياح في تاريخ كرة القدم من يوم ما اخترعوا اللعبة. فيا سبحان الله، اصبروا شوية يا جدعان، اصبروا شوية، لسه الدوري طويل. إنكم لو استمريتوا على الحالة دي على اخر الموسم هيجي لكم جلطات، هتروحوا قسم العصبيه والنفسيه، احنا خايفين على صحتكم. خلاص يا ابطال، النصر هو بطل العرب، وطول ما هو حامل اللقب فما فيش حد يقدر يقول على نفسه بطل العرب غير النصر. حبيب قلبي، لا تنسى التفاعل اللي في الجنب وتدينا شرحك للصوره دي عشان متلخبط فيها حبتين. ليش الشخص ده قاعد حزين كده وطالع من جامع ده لابس طاقيه ولا ايه؟ ايه المنظر اللي بيبص عليه ده يا ابطال؟ اكيد في تفسير كبير جدا لمحتوى الصوره دي، حد يشرحه لنا بالله.